إخواني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى الإخوان أنكم تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. مرحبا بكم في قناة إلكترونيات سيمو. اليوم الإخوان عندنا هذا الخلاط الكهربائي أو لا الطراب. المشكلة المطرح فيه إخواني هو أنه إن فوا تركبوا له البريز تيديماري ديريكت، يعني ما بقاش هاد لي كوموند هادو ما بقاوش كيتحكموا بتاتا. يعني نتوما كتشوفوا إخواني، يعني ولو اننا تنغيروا ما كتغير حتى شي حاجه وما كيقطعش في خطره. اذا خليكم معايا اخواني، اليوم غادي نشوفوا الطريقه باش يمكن لينا نحلوا هذا المشكل ان شاء الله. اذا كيف ما قلت لكم اخواني، المشكل عندنا كاين في هذا الخلاط الكهربائي او لا الطراب، هو انه تيديماري نيشان، يعني ما بقاش هاد لي كوموند هادو ما بقاوش كيتحكموا. اذا بعد ما فتحت اخواني هاد لي دو فيس اللي هما دي فيس اللي هما فيليبس عادي، جوج لي فيس، كل ما علينا اخواني دابا هو غادي نفتحوه ان شاء الله. نحاولوا اننا نفتحوه ونشوفوا علاش كيدوز مباشره. إذا المكونات ديالو إخواني هي كالتالي. لاحظوا معايا، كاين عندنا هنا إخواني هذا هو الموتور ديالو. كاين هنا هذا لو سيستيم دونغروناج، يعني هو اللي تيقلب باش كندورو دوك لي تيت ديال اللي تيركبوا فيهم هاد الرويسات هادو، هكذا بهذا الشكل هكذا. الكابل ديالو هو هذا، دخل لاليمونطاسيون اخواني ديال هادي. اذا غادي نشوفوا اخواني شنو واقع هنا. لاحظوا معايا اخواني بان هنا راه ديجا بريكولي، يعني كان عنده هنا ربما كاين عنده هنا شي سيستيم. نشوف فوالا. اذا كاين هنا واحد لو بوطون هو هذا. غادي نشوف اخواني علاش هاد الكونتاكت، يعني علاش كيدوز نيشان. إذا نستعملوا لاباري إخواني الميتريكس ديالنا لو مود كونتينيتي، ونتبعوا لانستالاسيون نشوفوا فين كاين لنا البرونشمون ديريكت. إذا نعبروا الكابل ديال الضوء، الأول دايز، الثاني ها هو دايز إخواني. إذا لي زونطري ديال الموتور هما هادو، عندنا هاد لونطري الأولى وهاد لونطري الثانية هي هادي. إذا إخواني غادي نشوفوا هنا الكونتاك اللي غادي من لاليمونطاسيون مباشرة، وهذا على ما أظن إخواني هو أن هاد الكونتاك هذا هو اللي كان هنا مبريسي مدوز نيشان على ما أظن. يعني أن هاد الكونتاك هذا ما كانش خصو يكون مبرونشي مباشرة، ما كانش خصو يكون دايز يعني من هاد بحال إلا راه هرب على المكان ديالو. إذا إخواني هانتوما لاحظوا معايا، هذا الكونتاك راه مبقاش ليطا ديالو هي هادي. نحاولو اننا نحيدوه ونعاودو نسيو دابا إخواني. نحاول انني نثبت هذا الموتور هذا ان شاء الله هي ثقيله كدا، ونركب البريز ديالي ونشوف بعد ما لي بيريت هذا. إذا مازال لاليمونطاسيون
الاليمونطاسيون ديزا ديريكت. اذا اخواني نحاول انني نرد هذا ليطا انيسيال ديالو حتى نشوف. هانتوما لاحظوا اخواني بان المشكل ما بقاش، يعني اللي كان المشكل اللي كان مطروح عندي اخواني هو ان هاد الفان دو كورس هذا كان دوز. هانتوما لاحظوا كان ان بلوكاج يعني في الطراب ديالنا، كان ان بلوكاج بهاد البلاستيكه اخواني، كانت مضغوطه وبقات ضاغطه لينا على هاد الفان دو كورس هذا. اذا ما بقى لينا اخواني هو اننا نردوا هاد البلاستيكه هذه يعني في المكان ديالها مضبوط وما تكونش ضاغطه، وردوا الفان دو كورس في المكان ديالو مضبوط، وهكذا الامور غادي ترجع عاديه ان شاء الله. يعني هذا مشكل هو ميكانيكي، يعني شي يعني واحد بحال قلتي هذا خضع لواحد الضغطه اللي هي اكثر من القياس وخرجت على المكان ديالها. فاش خرجت على المكان ديالها بقات ضاغطه لينا على هذا الفان دو كورس خطره، بقات هكا ضاغطه عليه. هذا كيتسمى بحال قلتي ان بوطون دو توربو، يعني باش كيعطي الطراب هذا تيعطي واحد يعني واحد لابريسيون، يعني ولا تيعطي يعني الجهد ديالو كبير كامل وتي انولينينا، يعني كتانولا هذا السيليكتور اللي تيغير لي فيتاس. اذا اخواني يعني المشكل باين، مشكل ميكانيكي. كل ما علينا دابا هو اننا غادي نحاولوا اننا نرجعوا هذا لو بوطون هذا المكان ديالو كيف ما كان المره الاولى وما يخرجش. نحاولوا انه ما يخرجش على المكان ديالو، نحاولوا اننا نردوه يعني بالطريقه اللي خاصو يكون بها. هذا البوطون المكان ديالو هو هذا. نتمنى الاخوان انكم تكونوا كتبعوا معايا يعني الامور بشويه بشويه. انتم لاحظوا غير واحد شويه ديال التركيز اخواني، كترجع الامور للمسار ديالها، يعني كترجع الامور عاديه. هانتوما اخواني اسمعوا، دابا ها البوطون خدا المكان ديالو، ها هو ماشي بحال قبيله اخواني كان خارج على المكان ديالو والضغط كان يعني كونتيني دائما مضغوط عليه. دابا ما بقى اخواني هو اننا نردوا هاد الرويصه هذه في لاريير ديال الموتور. هكذا هي رجعت للمكان ديالها، ونحاولوا اننا نرجعوا الكوفر غير بشويه. ننتبهوا اخواني جيدا باش هاد البلاستيكه هذه ما تدخليناش لداخل بزاف. لاحظوا اخواني ها هي غتخرج من المكان ديالها. نحاولوا اننا كونسونطريو على المكان ديالها جيدا باش ما يوقع ليناش واحد الضغط. اسمعوا معايا، هي دابا ولات كتفونكسيوني
مزيان إخواني. إذا نبقى لينا دابا إخواني إلا أننا نردو لي فيس للمكان ديالهم، واحد هنا وواحد هنا. قبل ذلك إخواني غادي نحاولوا أننا نجربوا ونشوفوا كيفاش بقى الدرار ديالنا. هانتوما رغم أننا ركبنا البريز إخواني الأمور عادية. دابا نشوفوا السرعة رقم 1. ها هو مزيان. إذا هانتوما كتشوفوا إخواني الدرار ديالنا رجع عادي. نتمنى الإخوان أنني نكون فتكم في هذه الحصة وتكونوا تبعتوا معايا الأمور وحدة وحدة. إلى عجبكم الفيديو وتدخلوا إخواني القناة، ما فيها باس أنكم تشتركوا معنا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم جديد ديال القناة دائما، وتبارطاجيو مع الإخوان والأخوات. شكرا إخواني على التتبع ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.